السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معاكم النهارده. إن شاء الله هنتكلم عن موضوع مرض النقرس. ومرض النقرس ده مرض بيصيب المفاصل بالتهاب متكرر بيجي في هيئة نوبات، وعادة بيصيب المفصل بتاع الصباع الكبير للقدم عند القاعدة بتاعته. وبالتالي المفصل ده لما بيلتهب بيحمر وبيبقى مؤلم جدا جدا، وبيحصل له تورم. وطبعا في مفاصل أخرى ممكن يحصل لها التهاب زي مفصل الكوع، زي مفصل الركبة، زي مفصل الرزق. لكن أكتر مفصل بنشوفه في مرض النقرس هو مفصل الصباع الكبير للقدم عند القاعدة بتاعة الصباع الكبير. طبعا عادة المريض بيعاني من ألم شديد في عند وقت الفجر لما بتقل درجة الحرارة شوية. طبعا ده بنسميه بودجرة. المكان ده مع الألم ده بنسميه بودجرة. بالنسبة لالتهاب مرض النقرس، لو استمر المرض بدون علاج، في الحالة دي ممكن يؤدي إلى تكون حبيبات غير مؤلمة حوالين صوان الأذن أو حوالين الأربطة في المفاصل، بنسميها توفاي. ايضا لو ما خدش العلاج المناسب للمريض، الحاله بتستمر وبتبقى مزمنه وبتؤدي الى ترسب املاح حامض البوليك في الكلى، وده بيؤدي الى حصوات وممكن يؤدي الى فشل كلوي. طيب بالنسبه للمرض النقرس ده عاده بيصيب الرجال فوق سن ال30 او بيصيب السيدات فوق سن ال50. وده منتشر حوالين العالم كله وبيشكل حوالي من 1 ل 2% من السكان. بالنسبة لمرض النقرس، ايه السبب بتاعه؟ السبب بتاعه هو ترسب أملاح حامض البوليك في المفاصل. طيب احنا كنا بنسمي المرض ده داء الملوك، نتيجة ان كان عندنا فكرة ان الناس اللي هي اغنياء اللي كانوا بياكلوا لحوم حمراء هم دول اللي بيصابوا فقط بالمرض. لكن طبعا احنا عرفنا ان النظام الغذائي بيشكل فقط 10% من اسباب حالات النقرس، لكن ليه اسباب تانية هنقولها دلوقتي. طيب بالنسبة لمرض النقرس، ايه هي الاكلات اللي هي بتسببه؟ بالنسبة للنظام الغذائي، الناس اللي هي زي ما قلنا بتاكل لحوم حمراء او بتاكل انشوجة او بتاكل محار او بتاكل جمبري، ده كل الحاجات دي كلها من ضمن اسباب مرض النقرس، نتيجة خلل في مادة معينة اسمها البيورين في البروتينات. هي دي اللي بتؤدي الخلل ده بيبقى موجود في كيمياء الجسم لما بياكل الشخص دوت البروتينات دهيت. بيحصل الخلل ده فبيؤدي إلى تكون أملاح حامض البوليك وترسبها في المفاصل. طبعا في بعض برضك الأكلات زي الأكلات المحلاة بالفركتوز أو شرب الكحوليات. الناس اللي بتشرب كحوليات كتير معرضة أيضا لمرض النقرس. طيب بالنسبة بقى للدراسات أثبتت إن في حالات ما بيجيلهاش مرض النقرس، أو في أكلات بتعمل وقاية لمرض النقرس، زي شرب القهوة وزي الناس اللي بتشرب ألبان خالية من الدسم، أو الناس اللي بتاخد فواكه أو خضروات غنية بفيتامين ج. الناس دي عندها حماية من مرض النقرس. طيب بالنسبة للعوامل الوراثية، ثبت إن بالدراسات إن العوامل الوراثية ليها دور في مرض النقرس، وعشان كده بيبقى موجود في بعض العائلات، وفي جينات مخصصة يعني مخصوصة بتؤثر، وهي من ضمن الأسباب اللي بتؤدي إلى مرض النقرس. طب بالنسبة للأمراض، في أمراض مصاحبة لمرض النقرس زي السمنة، زي الضغط، زي زيادة الكوليسترول والدهون الثلاثية. دي أمراض مصاحبة لمرض النقرس. وزي أيضا
الصدفية أو الأنيميا التحللية أو الفشل الكلوي من ضمن أسباب مرض النقرس. كذلك بعض الأمراض اللي بتصيب الدم دي أيضا زي سرطانات الدم دي من ضمن أسباب مرض النقرس. كذلك الناس اللي هي عندها مقاومة للإنسولين، الناس اللي عندها سكري ومقاومة للإنسولين من ضمن الأمراض المصاحبة للنقرس. أيضا وجدنا الناس اللي عندها تسمم بمادة الرصاص من ضمن أسباب مرض النقرس. طب بالنسبة للأدوية، في بعض الأدوية لها علاقة بمرض النقرس، زي مدرات البول اللي هي هيدروكلوروثيازيد اللي احنا بنستخدمه في الضغط. كذلك في بعض الأدوية اللي احنا بنستخدمها في لمرضى الضغط زي البيتا بلوكر مثلا، او الانجيوتنسين كونفرتنج انزيم انهبيتورز. كل الادويه دي هي ليها علاقه بمرض النقرس. كذلك في بعض الادويه اللي هي بنستخدمها لعلاج الاورام اللي هي بتثبط المناعه، دي ليها علاقه ايضا بمرض النقرس. في أدوية أخرى بنستخدمها في علاج الضرن زي البيرازيناميد، وفي أدوية برضك بنستخدمها في علاج الحالات اتش اي في زي السايكلو زي روتونافير، وبأدوية برضك بنستخدمها في علاج الأورام زي السايكلوسبورين. كل الأدوية دهيت لها علاقة بمرض النقرس وممكن تسبب مرض النقرس. طيب احنا اتفقنا ان مرض النقرس هو عبارة عن ترسب أملاح حامض البوليك في المفاصل وفي الأنسجة زي ما قلنا زي الطفاي اللي احنا اتكلمنا عنها. طيب بالنسبة للتشخيص، تشخيص المرض بيعتمد أساسا على سحب عينة من السائل الزلالي بالمفصل واستخدام الضوء المستقطب، فبيبان على طول أملاح حامض البوليك. طبعا بنفرق حامض البوليك من أملاح العظام، وده مرض آخر اللي هو احنا بنسميه النقرس كاذب. طبعا مهم جدا في التشخيص ان احنا نفرق ما بين النقرس والنقرس الكاذب، وكذلك كمان مهم ان احنا نفرق ما بين النقرس والالتهاب البكتيري للمفاصل، لان احنا لو عالجنا النقرس مثلا وادينا له كورتيزون في المفصل وطلع ان المفصل ده اساسا فيه التهاب بكتيري، ده بيزود الحالة وبيعمل مضاعفات. فلازم التشخيص المظبوط لمرض النقرس زي ما اتفقنا. من ضمن كمان التحاليل اللي احنا بنعملها اختبار حامض البوليك في الدم، وطبعا لو طلع اعلى من 7 ده بيؤيد التشخيص بداء النقرس. كذلك بنعمل اختبار كرات الدم البيضاء، وبنعمل وظائف كلى، وبنعمل سرعة ترسيب. كل دي بتبقى لو وظائف الكلى عالية ده بيخليني أدعم تشخيصي بأن ده فعلا عنده مرض النقرس. وفي بعض الأحيان بنلاقي كرات الدم البيضاء عالية وسرعة الترسيب عالية. طيب زي ما اتفقنا بالنسبة للتشخيص لازم أعرف هل فعلا ده عنده نقرس ولا ممكن يكون عنده أمراض أخرى في المفاصل زي مثلا الروماتويد أرثرايتس. والروماتويد أرثرايتس ده أنا بشخصه، بعمل فحوصات عشان أعرف إذا كان ده عنده روماتويد أرثرايتس ولا لأ، أو زي ما اتفقنا إذا كان عنده التهاب بكتيري في المفصل ولا لأ، أو إذا كان عنده التهاب في المفصل نتيجة صدفية. كل هذه الالتهابات في المفاصل لازم أفرقها ما بينها وما بين النقرس. طيب بالنسبة للعلاج بتاع النقرس، علاج وقائي الأول. العلاج الوقائي إن أنا أبتعد عن أكل هذه اللحوم الحمراء بكثرة، أو شرب الكحوليات، أو أكل الأنشوجة، أو الأكلات المحلاة بالفركتوز. كل الحاجات دي هي أبتعد عنها، وبالتالي هلاقي ان ده النقرس او مرض النقرس بيقل وجوده. كذلك ان انا الجا لاكل الخضروات والفواكه الغنيه بفيتامين ج، او شرب القهوه او اللبن الخالي الدسم. كل الاكلات دهيت بتقيني من مرض النقرس.
طب بالنسبة للعلاج العلاجي، يعني بالنسبة لأخذ الأدوية بالنسبة لعلاج مرض النقرس، لو الحالة حادة بلجأ للنون سترويدال انتي انفلاماتوري اللي هو زي البروفين او الادويه الاخرى اللي هي زي مثلا الكتافلام او كده، او الباي الكوفان. كل الادويه دهيت بتساعدني في التغلب على الالام الشديده والتورم والاحمرار المتكرر بتاع المفصل. وايضا بلجأ لماده الادويه اللي هو عقار الكولشيسين، برضك بيساعدني في التغلب على الحالات الحاده. اما في الحالات المزمنه فانا بلجأ للالوبيرينول اللي هو الزيلوريك، ده بيساعد في علاج الحالات المزمنه. ناخد بالنا لما بدي في الحالات الحاده البروفين او مشتقاته، ان انا ادي معاه اوميبرازول عشان احمي المعده من البروفين، لانه ساعات في بعض الاحيان بيؤدي الى تقرحات بالمعده والام بالمعده. كذلك بالنسبه للكولشيسين اخد بالي ان في بعض الادويه بتتعارض مع الكولشيسين زي الاتورفاستاتين اللي احنا بنديه لحالات زياده الكوليسترول، او الاريثروميسين اللي هو مضاد حيوي في بعض الاحيان بيحصل تعارض ما بين الكولشيسين وهذه الادويه. ارجو ان كنتوا تكونوا استفدتوا من الفيديو، وشكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.